صحيت. باردة مغني. مضر والديها يا باردة. بسم الله. خاطر والديها قاطعة. تشين تشين مغني. لونج في. باردة. باردة. Ça fait du bien. Les DZ هادي c'est يسموها la place Gueydon. هنايا ورانا مليحين نتقهوى. شوف la capsule هنايا تشربها لداخل 6000، تشربها في la terrasse 8000 باش تشوفوا خوتنا العبابسه، تشوفوا la différence بيننا حنايا في بلعباس وهنا في بجاية. كي تشربها لداخل prix صرا كيما في l'euro، تشربها لداخل القهوة، كي تريح في la terrasse يزيدك 2000. هادي الخوتنا تاع Place Carnot يبيعها ب capsule، يبيعها ب 15000، تشربها ب 15000. علاش la capsule ب 15000؟ هنا رانا شوف رانا في بجاية في la place Gueydon en face البحر، ها راه بحر قدامكم كيما راك تشوف. capsule هنايا 8000، موزايا 5000، تشربها لداخل 5000، تريح في la terrasse تشربها ب 6000. فهمت؟ دو l'exemple على خوتنا تاع بجاية العبابسه. هذه بغيت نبارطاجيها معاكم، شوفوا هما كيفاش يخدموا، الناس كيفاش تخدم. ولا شا قال المغني؟ voilà terrasse تزيد un pourcentage، بصح ثاني كيما قال لك un prix raisonnable، ماشي تقول لي 15000 la capsule. هايا هنايا رانا في بجاية 8000، رانا في كيما قال لك في بلاصة شابه ولا place principale اسمها la place Gueydon. هذه هنايا قالنا ال serveur ما شاء الله بلاصة شابه وكش، راك تشوف 8000 parce que في la terrasse نشربها لداخل 6000. حنا في بلعباس تريح en face حيط يقول لك 15000. ولا خطره تقهوينا في هذيك القهوة تاع مرحبا deux هذه، خلص عليا 25000 la capsule. عند حفره، كاينه حفره وباطيمات ما كان والو، طريق الشيار. بركونا العبابسه والله العظيم. انا نبغي الولاية تاعي، بصح كي تشوف les autres ولاية تعرف باللي راك فاهم s'est dégradé بلعباس والله العظيم. ورانا رايحين للحيط ونكملوا كيما هكا. prenez exemple على خوتنا تاع بجاية. voilà قهوينا مع المغني. après voilà تقهوينا انا المغني، شربنا قهيوه سا كاسكيطه. ما كانش واده هنايا باش يخونوا لك صوالح كاع t'inquiète pas. voilà النظر على ال port بحرية خوا تيبوش تيموت. على port تاع بجاية. Très belle vue. ما شاء الله على بجاية وناس بجاية. مغني تشوف direct في oui. تحية عمي شنقريحة. اخويا من غاشي. خويا ني عمي واه. اخويا تحية الجزائر خويا، vive l'Algérie خويا. 1 2 3 vive l'Algérie bien sûr. هنا tu bouges tu montes. Oui tu bouges tu montes، tu bouges tu montes خويا. Voilà les DZ. البحرية مغني. أو نكون مليحين في القهوة. اسموها حق هاد la place قالنا la place Gueydon. Gueydon. Voilà. شوية شوية البابور هنا وشوية القرآن هنا. أروح على بريك. مغني بيسقسي l'hôtel هنا شحال الله اشو gérant. ها مغني راه بيسقسي شحال la nuit هنا بيكمل على دراهمه. قال خويا s'il vous plaît شحال Combien la nuit? S'il vous plaît. La réception. الكافيتيريا من راسي. واه نيشان راه Deux personnes. 12 000. مليون و200. ها؟ Voilà. Ben, merci beaucoup, c'est gentil. الله يحفظك اختي، merci صحيتك. هيا دير هبدا مغني، دير هبدا في حياتك، باتوا ليلة هنا. ها؟ شوف دير هبدا، دير هبدا في حياتك ولا شايع. ميشيل كيما دير. ولا شايع 12 000 شايع. لا ماشي مليون كي ميتين والو. شايع. كي والو. اه والله دير هبدا. في حياتك. هيا نكملوها غدوه هنا، نباتو هنا نضرب الشاب وكلشي. ها؟ شنو قلت عليهم؟ في قلبك. دير هدا غير تخرج تتقهوى هنايا، غير تخرج عندك la vue شابه. ها ولا s'il y a quelqu'un اللي intéressé ولا pour réserver. ها؟ مشيت ولا ولفت هاد البلاصه. واه. لو ولفت هاد البلاصه ما توخرش كاع. هيا نباتو هنا غدوه اليوم، انا réservé في ان l'hôtel. شاء الله ان شاء الله réservé عندك. ديروا 600 600. 2 مليون بس. 2 مليون قلت لها، قالت لك هكا ما تزعق. ايوا. لا هي بروحها راها بعد تزعق عليك. بعد ساعه تقول لك حسبتك بوجاني. 2 مليون. ياك. جاي من الهند مليون ديال الهند. واه. لا روحت كاع للهند وما رحتش. مغني قال لك رحت كاع للهند وما ركبتش 12. ضربت الدورات. والله لا مغني. هيا هو. خيمه كبيره. هيا والاخر كيدير معاه. شكون؟ لا رانا خالصين على خلص، هاي رانا بايتين اليوم هنا، انا نقول لهم مغد التاليه. اه صح. واه مسكين هذا l'hôtel. ان شاء الله نهار اللي نجي انا واخته نجيب الزوجه تاعي ان شاء الله نقلشها، ونجيب ولدي توفيق ونجي هنا نكرو هنا pour 3 jours ولا هنا ان شاء الله ولا pour 2 jours ولا week-end. يا خاوتي بغيوا. اه. حتى تبغي السياحه اخويا. خطره في بوزمان. اه معليش. C'est pas tous les jours، خطره في بوزمان. زمان. ها خطره في بوزمان. صايب بديت تقضب شويه بجايه، ها بديت تقضب بجايه. ها هاي راك غير بشويه بشويه راك تتعلم. La place Gueydon, c'est ça. واه هذيك هي la place Gueydon. Voilà ها هو لا راك centre-ville هنا، هادو يبيعوا la crème هنايا. راه la poste تاع بجايه شابه، وها راهم وين يبيعوا ال crème اللي معروفين هادو هنا في بجايه. الشوكولا راه عندهم باش la crème. المغني خليته يصور. انا قاعد في المغني toujours en retard. قلت له انا قلبو طاكسي، قال لك لا سيدي نتمشى. اشوف هذاك راه صار له كيل. شكون؟ مريض من راسه يا الدوس. هذوك les familles مساكين. دوس واحد راه يضرب في الدوس في هذا الطاكسي. عفوا عليه. عندنا البرد واه. وحشي، عندنا الحمام. Oui. والبلاد زينة. Les DZ هذيكم الورود دائما، كاع الولايات اللي فت فيهم عطيتكم ورود، نعطيكم الورود تاع بجاية. راهم les bus اللي هبطوا وين عند l'hôtel وين رانا مغني. سقسي سقسي، ها والله سقسي، نقعدوا تمشوا ولا تروح تهبط. انا في les bus كون ما درتهاش كيما هاك ما يركبش المغني، غير يتمشى من بعد يقول لك ما قديتش، هاك راعي ها جنابي ها ما قديتش ها منا. ضربتني باش طاكسي. كرايه واه. كلاويه. المغني مسكين خلص عليا la crème، زاد خلص عليا الرخصة تاع بومي في الدوزو. الله يخلف عليك، كثر الخير. Il est très gentil. Voilà mon frère. Merci. هيا روحي. مسكين. Il est gentil مغني. Je dois boire. Répondez. ها والله. إيه، غير عندي واحد. نطعم فيها الضل. ما عييت فيه كور كور كور. لا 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 ما ناكلش ما ناكلش ما ناكلش. تاع قلت له ما عنديش الصرف. عندي 100، عطيني 100، عطيني 100. تاع باش طلق هذيك 100 هذيك chanteur مصيبة.